ولما ورد ماء مدين وجد عليه أمة من الناس يسكون ووجد من دونهم امرأتين تذودان قال ما خطبكما ووجد من دونهم امرأتين تذودان قال ما خطبكما قالتا لا نسقي حتى يصدر أسقي لهما ثم تولي إلى الظل فقال رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير ولما ورد ماء مدين وجد عليه أمة من الناس يسكون ووجد من دونهم امرأتين تذودان قال ما خطبكما قال ما خطبكما قالتا لا نسقي حتى يصدر الرعاء وأبونا شيخ كبير فقال رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير إحديهما تمشي
إن خير من استأجرت القوي الأمين قال إني أريد أن أنكحك إحدى وما أريد أن أشق عليك ستجدني